محترف وشغل مثلا اشتغل، حد يساعدني يعني ان انا انت عايز اشتغل. تشتغل اكيد ومش هنسيبك إلا لما الفرحة ترجع ليك تاني. ان شاء الله. قلت لكم فاكرين بلال؟ هو كان شخص وبقى الحمد لله حد تاني، بس حد عنده امل في الحياه، حد عنده ثقه في غيره، حد بيقول ان شاء الله ربنا هيعوضني خير عن كل اللي فاتني واللي هيجي لي. ازيك يا بلال؟ الحمد لله. عامل ايه يا استاذ؟ اخرنا عليك؟ لا طبعا. بلال لو نفتكر واحنا كنا قاعدين مع بعض وبنتكلم عن القصه اللي حصلت له، طب انت محتاج ايه يا بلال الفتره اللي جايه؟ ما كانش عارف. طب نساعدك ازاي؟ برضه ما كانش عارف، وهو ما كانش في باله الطرف ده. وسبحان الله هو ربنا اللي بيسبب الاسباب وبيجمعنا ببعض، وجات الفكره وبلال دلوقتي الطرف ركب له. فكره الطرف بقى فرقت معاك؟ اه طبعا. انت دلوقتي بقيت بتضحك ومبسوط. اه طبعا. ال... شفتك والله. ربنا يخليك يا بلال. حبيبي. الطرف دلوقتي ده بالنسبه لك احسن من الكرسي طبعا. بكتير طبعا. بقالك فتره انت الجمعيه اتواصلت مع الشركه هنا، وبقالك فتره بتيجي تتدرب على على الطرف. طيب انت بقى الفتره اللي جايه يا عم بلال المفروض هتعيش حياتك ازاي؟ او خلاص احنا الحمد لله ربنا بينور لك حياتك من جديد. ايه اللي في بالك او ايه اللي انت محتاجه او محتاج ايه تاني؟ عادي هبقى كويس يعني، وامشي بالجهاز كويس، فاهم؟ هتبتدي تشوف شغل. اشوف شغل طبعا، اشتغل، ارجع لحياتي الطبيعيه. هتسوق مكان تاني؟ لا طبعا. مفيش موتوسيكلات. لو نفتكر كانت الازمه عند بلال كانت حادثه. بلال على فكره كان شغال وراجل ويعتمد عليه، والحمد لله ما زال راجل وهيكمل. بلال كان شغال دليفري وعمل حادثه بالموتوسيكل اللي كان بيسوقه، وده السبب اللي خلاه فتره عنده ازمه في حياته وخس. بلال ما كانش كده، وما بيحبش نتكلم عن الموضوع ده، وبالنسبه له كل ما بتيجي سيره الموضوع ده بيتضايق نفسيا. وعشان كده الحمد لله النهارده بلال في بدايه جديده، واحنا جايين في البدايه دي عشان نشرك حضراتكم معانا، مؤسسه تذكر وكل اهل الخير اللي وقفوا وقالوا بلال ابننا وعايزين نقف معاه. فكل اللي مشي في طريق الخير ووقف معانا في مؤسسه تذكر وقال حاله بلال واللي زيها محتاجين نقف معاها. النهارده بلال الطرف اللي كان بقاله فتره على فكره بيتدرب عليه هنا في الشركه، وهنكون مع رئيس مجلس اداره الشركه برضه هيكلمنا على قصه الطرف وبلال. احب اقول لحضراتكم في حالات تانية محتاجين نقف معاها ومحتاجين نساندها وندعمها زي بلال. شارك معانا واتصل بينا على الأرقام التالية وهيوصلك مندوبنا لحد باب البيت.